شو شنو تريده؟ طلعوا برا. ها؟ طلعوا برا. برا، احنا بواجبنا ابوي. وجه مو هيك، هذا تفتيش، هذا تفتيش ايش؟ هذا مو تفتيش، هذا عصابة، عصابة. جيب العكازه، جيب العكازه، جيب العكازه، جيب العكازه. هذا العصابة، هذول مو تفتيش، مو شرطه، هذول عصابة والله. جيب. لا، لا شيء، لا شيء، لا شيء. جيب العكازه. هذول عصابة، شوفوا شنو عصابة. شوفوا تفتيش، شوفوا، شوف واحد مريض. هسه هاي شوف، كلهم ها تفتيشهم، ها شوفوا. رجع غلط. هاي لا يحترمون بشر ولا يحترمون عوائل ولا يحترمون اطفال. زين، طب انتم، طب انتم هسه شوف، هسه اليوم شوف راح اوديكم اياه. سيدي، سوينا محضر ضبط للاسلحه اللي لزمناها والاجهزة. روح سوي محضر، بس روح عندهم مدافع، روح لسعد العيداني القتل البشرية، اذا بكم خير روحوا عليه، هذول كتاله، مو تجون علينا. روحوا شوفوا هاي العصابة كتلة طبيت هاي، يلا.